بغيت نهضر معاك. صافي نهضر معاك. الموضوع ديالي الاول ولا ديالك انت؟ بحال. بحال. يلاه نمشيو راه شي بلايصه بغيت نمشي لداركم. صح نمشي لداركم وغنخطبك، باش مابقاوش ندور انا وياك بلا ورقة بلا جوج، اللهم نكونوا مخطوبين وبعد منا نتزوجوا ان شاء الله. ولكن تعرف ما كايناش. باقا في فرنسا. مازال. بزاف خاصها تجي، قولي لها راه باغي يجي يخطب ليك. ما عندك حتى تعرف خدمة وداكشي، ما عندك حتى. دابا الحل شنو؟ نعم. شي جارتكم شي حاجة تستقبلني وتقول لماما تشوفني كيفاش داير، قول لها ارتاحيت ليه وداك الشيء، ولا شوفي انت كي غتشوفني جارتكم، انت راه كتعرفيني و déjà هضره مع ماماك عليا، خاصها غتشوفني وانا جيت تشوفني، وملي ترجع ديك الساعة نديروا العرس ونديروا كلشي. وبصراحة ما خليتي ليا ما نقول، ونتمناو يكون خير. والخير هي انا نضتي دابا مشيتي قاديتي لي الامور، باغي نتزوج بك اليوم قبل غدا، نبقى ندور معاك انا في الشموشات، انا باغي نديروا دارنا ونتفلاو. وصافي انا نهضر مع جارتنا ونشوف. صافي. ساعات نقول لك شنو كاين. كيفاش شنو كاين؟ صافي راه غنجي نجمع لك انا في الدار. صافي. بهاد الزربه. بهاد الزربه صافي، وما نهضروا ضربنا قليل، راه عام ونص وانا معاك. صافي ان شاء الله. اول مرة غنشوف راجل باغي هو يجي للدار، ديما المراة اللي كتبعو. صافي ان شاء الله. صافي مشات. صافي. يلا زيد نتحرك، وريني داركم فين جات. يلا زيد. صافي. خويا حفيظ، بغيتك في واحد العيب، خاصك تمشي تخطب معايا اليوم واحد الدري اللي كنبغي انا، راه بغيتك تمشي تخطب معايا. قول لي بعدا شكون هي فيهم، راه قويتي عليا، شكون هي ممكن نعرف شكون هي فيهم؟ شكون هي فيهم؟ تبدا تشد فيا انا يا صاحبي، راك عارفني مع من اللي بنت لك معاه البارح اصاحبي. فيق معايا اخويا حفيظ، فيق معايا. انت موجود؟ فلوس موجودين؟ وراه موجود انا، شنو من بحالاش موجود؟ فلوس موجودين. اسمح لي، غادي تمشي بيتك خاويين، كيما تبغى تمشي عند العائلة بيتك خاويين. فلوس؟ Oui خصك هي يكون العروسة اللي كدير العرس. لا خصك تمشي تختار وتكبر بها ودير oui. اسمعني، ملي تكون موجود وجد راسك، راك عارف كنغلط المعلومات اللي كنكون فيها دائما، وجي مرحبا. واه واه، انا نشوف الغرض ونجي عندك. سير ولدي، الله يسهل عليك والله يوفقك، وانا راك عارف انا دابا ديما في هاد البلاصة هادي. سير وجد راسك وجد فلوسك وجي عندي، مرحبا بك. والصراحة بغيت نهضر معاك ضروري. شنو الموضوع؟ هو المهم تنجلسو غادي نهضرو على هاد. ياك ماك شي حاجة كتفرح بعدا؟ ايوا كتفرح. ياك سير سير. ايوا الصراحة ياسين نهضر معاك. شنو اللي كنسمع؟ شحال حنا كندورو في الزناقي وفي الجرادي وفي القهاوي، ما شفت منك حتى شي حاجة. انا راه خاصك تجي لدارنا في اقرب وقت. وغنجي، غير صبري عليا نفك واحد المشكل وانا معاك. شوف ما كاين شي حاجة، انا راه عييت من الصبر، زاد شي بزاف. انا ماما كتقول لي فين دخلتي، فين خرجتي، فين غاده، فين جاية، اش غنقول لها؟ نبقى نقول لها حتى انا خارجه هنا عند صاحبتي. اش غديري؟ صبري عليا شهر، فك عليا واحد المشكل، كان عندي PC ديال الدري شفروه ليا، خاصني نغرمو ليه، ديك الساعة نجمع فلوس وغنجي لدار. صافي هادشي اللي بغيتي؟ امتى هاد النهار؟ امتى؟ غنشري ال PC للدري وغنبقى هاني مع راسي، ديك الساعة الا جيت لداركم ما نبقاش نبرزط ولا نبداو نديرو العرس، هذاك الشيء راه المصاريف. شوف يا ياسين، كنقول لك شحال من مرة ما تهز الهم حتى شي حاجة، انا اللي غندير العرس، انا اللي غندير كلشي. العرس ها هو تفكينا منه، يلا والصداق اش غنديرو فيه؟ وياسين انا باغاك، ما كيهمني حتى شي حاجة، وزيدون على قبل دارنا انا اللي غادي نعطيك الصداقة سيدي، اش بغيتي مازال؟ ويلي قالت تعطيني الصداق، لا انا خصني نعطي الصداق، ولا عطيني الصداق وانا نعطيه لك قدام داركم، مزيان هادي؟ هادي فكيناها سيدي، واش باغي مازال؟ شوف يا ياسين، انا مستعدة نضحي بروحي على قبلك، غير انت تكون مرتاح معايا ونكون انا وياك غادي نعيشين بسلام. هي بصراحة ما خليتي ليا ما نقول، ولكن عطيني شحال كيف ما قلت لك، راه فلوس ال PC مبرزطيني. PC. الا كان على فلوس ال PC انا تا هما غادي نعطيهم. وراه 2 المليون. ماشي مشكل، تكون حتى ثلاثه. ياك؟ آه. امتى ناخذ؟ ايوا وقت ما بغيتي غنمشي انا وياك ال comptoir وغادي تاخذ. نمشيو دابا قبل ما تسد. ياك؟ ياك. كي دايرة لاباس عليك؟ كي دايرة مع الصحيحه؟ لاباس لاباس الحمد لله. كي دايرة نتيا صحيحتك؟ الحمد لله، توحشتك بزاف عرفتي ماما، بغيت نهضر معاك فواحد الموضوع. ياك لاباس؟ عرفتي واحد الدري بغى يجي يخطبني وانتي عارفه ما كايناش وما عندك كي ديري تجي، يعني بغيتك تشوفي تهضري مع جارتني الا بغات. اه بنيتي، ايوا مبروك عليك وفرحت لك واخا ماشي حداك بنيتي. وتسيد كتعرفيه؟ داك اللي عاودتي لي عليه. ايوا مزيانه بنيتي، ايوا كي حضرت كي ما حضرتش راه كاينه. شوفي سمعي لي بنيتي نقول لك. صافي ماما تهضري معاها انتي، صافي نكون هانيه. صافي شكرا ماما، خليك ليلي. جارتنا فاطمة انا غنهضر معاها. صافي خرجتي هاد السوق. صافي ماما تهضري معاها انتي، صافي نكون هانيه. صافي شكرا ماما، خليك ليلي. يلا بسلامه. إيه الحمد لله يا ربي وافقت ماما، والله يدير لي فيها الخير يا ربي. الله يا ربي الله، سخفت. ايوا الحمد لله بعدا ملي مشينا للبنكة طيشوا الفلوس، هذيك هي الدنيا وما فيها. يلا بعدا نتزوجوا ان شاء الله ونديرو دارنا من احسن لينا. تالينا نبقى عايشه بوحدي وتالينا غادي نبقى ها ودي الصراحة نتزوج بيه، ندي معايا ماما تسكن معايا، مبقاش انا ندور في الزناقين ولا في قهاوي. عييت. ايوا الحمد لله على كل حال. بعدا نمشي نشوف شي حوايج كاين ماما بيت الحس ما كاين كاع في الدار. صحفي الامانة راه وجدتها اللي دوينا عليها ديك النهار. قولي الامانة كي درتي دابا؟ على منين جبتيها؟ فكرت على الامانه، بغا نخطب واحد اللي كيبغي يتزوج كيبقى يقلب ما عرفت شنو هو باش نديرو الحلال. الله يكمل عليك بخير. صافي تمشي معايا ياك؟ شنو نقول لك اخويا، والله الا راني مريض. انت كما قلتي لي غنمشي معاك. ديك الساعة كنت مزيان بخير، وقع لي مشكل تهرس. ماشي مشكل، نزوك ندوك الباب الدار فين تخطب معاك، ولكن الزرده صاحبي. دابا اسمع، انا الزرده OK تتعجبني، وليني انا مريض ما نقدرش نمشي، و en même temps راه عندي rendez-vous مع الطبيب. خويا حافظ، من عندك rendez-vous مع الطبيب ما عندي ما نقول لك. غادي نمشي راسي ونتوكل على الله. ياسين راك عزيز وغالي وغيكون غير خير، وسير ووالديك راه راضيين عليك، والخطبه ان شاء الله غتدوز مزيانه والامور كلشي غيدوز مزيان. ما ماشي مشكل، الله يجيب لك الشفاء. امين. خويا. يلا خويا انا راضي عليك اخويا. الله راضي عليك. يحفظك. كلشي غيدوز زوين ان شاء الله. ايوا كي دايرة بنيتي؟ لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ لاباس. كي دايرة ماما؟ كي دايرة مع الغربة مسكنه؟ ايوا الحمد لله بخير. ايوا الله يجمع شملكم بنتي، تا هي ضاربه عليكم تماره. امين اخالتي امين، هو ضروري طرف الخبز هو هذا. هذاك الشيء اللي كاين بنيتي، الله يصاوب وصافي. امين يا ربي. كي دايرة بنتك؟ لاباس عليها؟ لاباس الحمد لله، لقيتيها يلاه خرجت العام راك عارفه. ايه والله يعاونها. صراحة خالتي جيت بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع. والله يسمع على خير بنتي. ما كان معايا الخير خالتي، انت عارفاني كنجي عندك الا كانت شي حاجة زوينه. مرحبا بنتي، انت راك في مقام ديال بنتي، انا راكي عارفه كلشي وعزتك عليا. خالتي واحد السيد كنعرفو وبغى يجي يخطبني، وانت عارفه ماما ما كايناش في الغربة، وبغيتك تكوني معايا. شوفي بنتي كل فرح، ولكن هاد السيد سولتي عليه مزيان؟ اه مزيان. وعارفه بنتي راه هادشي راه فيه مسؤولية وماماك ما كايناش. ايوا بنتي خاصك تدقي في هادشي وتسولي عليه وتعرفي الناس ديالو وتعرفي فاش خدام. راه بنادم بنتي راك عارفه بنات الولاد اليوم راه شوية واعرين. بصح خالتي وانا كنعرفو مزيان، وهو ناوي الحلال وناوي يجي لدارنا، هادشي الا جيت نهضر معاك. ايوا حبيبه، اللي هرب الزواج هرب الطاعه. مرحبا به، انا رانا بحال ماماك. بارك الله فيك. الدار داركم، وبنتي راها بحال اختك، والعقوبة لا هي ان شاء الله. ان شاء الله. ايوا انت دوي معاه وحدي معاه الوقت بنتي، ومرحبا بك. بارك الله فيك خالتي وشكرا بزاف، راني عارفك ما ترديهاش في وجهي. شوفي بنتي، هادشي اللي قلتي لي كله قالتو لي ماماك، عيطت ليا وراها فرحانة وقالت لي وقفي ليا مع بنتي وديريها بحال بنتك، وبكل فرحه بنتي راه ماماك حتى هي راه خيرها سابق. وكنتمنى بنتي يكون هاد السيد مزيان وتلقاي معاه سعادتك ويكمل عليكم الله بالخير ان شاء الله. شكرا اخالتي بزاف. المهم انا غنمشي. سيري بنيتي، الله ييسر لك الامر. امين. يا ربي يا ربي تكمل عليها بالخير يا ربي، وتجيب لبنتي تا هي اللي فيها الخير يا سيدي ربي. ناري اختي، جيت نفرحك. مالكي؟ عرفتي داك الدري اللي انا معاه حتى هو جاي يخطبني اليوم، عرفتي دار لي مفاجاة ما كنتش كنتظرها. صح ناري، الحمد لله غنتخطب انا وياك، الحمد لله حمدتك يا رب. غنتخطب في نهار واحد. ناري الحمد لله اختي، الحمد لله دخلت عليا برزق واحد، الحمد لله يا فرحت ربي. ليك اختي، فرحت ليك. خليتو كيهضر مع ماما. زيد ولدي، مرحبا بك. الله يبارك فيك يا خالتي، الله يبارك فيك. مرحبا بك وليدي. مالك ولدي؟ والو، دار امي معاك. انت هو داك السيد اللي باغي يخطبها؟ اه. ايوا راه دوات معايا عليك وشكراتك ليا، وماما حتى هي عيطت ليا من برا، ومرحبا بك وليدي. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. وعلى الحاجة اللي نوصيك عليها ولدي، ديك الدريه ظريفة ومعقوله وبنت الناس، تهلا فيها وليدي الله يرضي عليك وما تفلش عليها. لا لا، ما تفلاش على بنات الناس، انا كنت فلا كاع من نجي نخطب. ايوا راه باينة فيك، راه اللحية راها معمره وجهك. ايوا الله يرضي عليك وليدي. ونتمنى هاد النهار يخرج على خير يا وليدي. ومالك داخل الكوميساريه ويلي؟ لا والو، جبت هاد البارات هادي قبلوا عليها. ايوا مرحبا بك وليدي، ما محل راسك. انا كانت قالت لي راه بنتها في ماماها في فرنسا، وانا قالت لي راه جارتنا اللي ايوا غادي. انت ماك مدهشر يا وليدي، نعس الشيطان مالك؟ لا راه ما قالت لي جارتنا اللي غادي تستقبلك داكشي علاش. ماما راه عيطت لي ماما وعاودت لي كلشي، انا راه في بلاصة ماما. الله يبارك فيك يا خالتي، الله يبارك فيك. وجيت على قبل اميمة باش نخطبها ودغيا باش نمشي. وانا عاد غير تمشي وتشرب كويستيات وتعرف على بنتي حتى هي راه بحال ختها. ويلي وليدي نعس الشيطان. ناري قلبي غيسكت يا اختي، ما عرفتش غنطير بالفرحه من الصبت، ما عرفت فين نطير. ناري الحمد لله الحمد لله يا ربي. واش خاصك؟ ما عرفتش كيقول لي ماما، ناري عرفتي حشمت قدام ماما، ما نكذبش عليك. يا اختي فرحتيني، غنتخطب في نهار واحد. الصراحة نهار زوين هذا والله، غنديرو عرس ان شاء الله يكون زوين بزاف انا وياك، والله حتى فرحت ليك وحق الله. الحمد لله داكشي اللي كنتمنى اختي، كنتمنى ان شاء الله ندير انا وياك شي عرس واعر ما دايرش، عرفتي الدرب كامل يهضر علينا فيه وحق الله. عرفتي ما نكذبش عليك، عرفتي ما كنتش كنتخيلها، ما كنتش كنتخيلها غير زعما كنتخيلو غادي يكون راجلي وغادي نتزوجوا، ولكن ما كنتش كنتخيل غيدير ليا هاد المفاجاة. ناري اوف، هادشي كنشوفو في الافلام اختي وحق الله. ناري مزيان اختي، نستناو خطيبي يجيو نمشيو نجلسو معاهم بجوج ونفرحوا ونهضروا. الصراحة فرحتيني وحق الله، خطيبي تا هو تعطل ما عرفتش مالو. دابا يجي اختي، دابا يجي، ما يتعطلش بزاف. المهم بعدا الحمد لله من يجيو بعدا ويجلسوا بجوج ويريحوا ويهضروا ويتصاحبوا مع بعضياتهم. المهم نمشي عندك اختي وتجي عندي الله لداري. مرحبا بك، هذاك هو النهار الكبير. هادشي غدير ليا نمشيو نروحو. لا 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 اختي بلاش. عرفتي والله مالك اول مرة تعرفيه. اختي ما حشمت قدام ماما. صحيح يلاه نمشيو نشوفو تعرفي عليه. والله ما عرفت واخا نحشم. عادي ديري. وليدي كاع ما قلت لي فاش خدام؟ خدامه خالتي، كنبيعو شي في الطوموبيلات، مرة تليفونات، مرة مزيانة. ناخذ السلعة من الشركات. زين ولد التجارة مزيانه، وصى على الرسول صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. انا كنبيع ونشري احسن ليا من الشركات وداك الشيء. الخدمة الحرة مزيانه ولدي، الله يسر ليك. باش لا زاد وليدات ان شاء الله نبقى باش. مالك وليدي، بنتي لي بحال توتر. لا غير قلت نخطب دغيا نزرب، لا زعما حيت مزروب خدمة زعما. تابعك الخدمه، ايوا هاد النهار روبو انت راه خطبه هادي يا وليدي. غير روبو الحائط. ايوا الله يسر عندك لك. شي وليدات اخالتي؟ علاش كتسول؟ عاد سولتهم بغيت ندعي معاهم. والله يسر لك. عندي ديك البنية اللي حلت عليك الباب. راه بنتي هي بحال اميمه. عرفتي تشوفي خطيبك، ها هو خطيبك كي جاك؟ هذا هو خطيبك. فاطمة الزهراء وميمه اش كديروا بجوجات؟ كتعرف بنتي؟ فين كتعرفها؟ اميمة كتعرفيه؟ كيعرفك؟ ما فهمتش. انت كتعرفيه؟ كنعرفو راه. ماما هو اللي جاي يخطبني. وراه خطيبي، وراه انا وهذا هو خطيبي. كيفاش بغيت تاخدي لي خطيبي؟ ياسين شنو هادشي؟ علاش كيخطبني انا؟ قلتي فين كتعرفي ياسين؟ على الشيطان البنيات، على الشيطان وليدي، انت شي ما شي واعر. ياسين انت فين كتعرفها؟ خالتي دابا فاطمة الزهراء كنعرفها. هي وحتى اميمة كنعرف. ياك الشلاهبي كتعرفهم بجوج؟ لا انا جيت نخطب اميمة دابا. هي ومن دابا شهر عاود تجي تخطب الاخرى. والله لا خرجتي عبيه ولادك حيدي. والله على الشلاهبي ودا ما يعاود، عمره ما يضحك على بنات العيالات. الله يا ربي سخفني، الله يعطيه سخفه. عرفتي قتلني، ولكن راه جبت لي دوك البنيين. قال لك هادي غنخطب هاد السيمانة والاخرى حتى الشهر الاخر. شوفي لكم ضحكات، لكم ضحكات، وانتي ما سولتي عليه ما والو، جايباها وكاك. يا خالتي ضحكي عليا. يا ويلي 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 حدايدي. انا هو اللي ضحك عليا ودا لي رزقي كامل. يا ويلي داك رزقك اش عطيتي؟ انا ثقت فيه وقال لي انا غادي نجي نخطبك وعطيتيه الفلوس. يا ويلي شي ما كان الخدمة اللي كانت ضاع ليا ويلي الدعاء خلاه. شوفي الدعاء خلاه، كاع اللي كيضحك على الوليات كيجيب ليه الله يضحك عليه، وعاقبته ما كتخرجش به خير. كنت تشوفي انا خالتي بغا ينصب عليا باش نديه لبرا، ندير له الوراق ونديه لبرا. باينة في الشلاهبي. ايوا شوف يا بنيتي، كاع اللي كيضحك على الوليات الله كيضحك عليه وكيجيب ليه الله اللي يضحك عليه الوليدات. ودابا تا هو يتزوج وولد البنات ويجيب ليه الله اللي يضحك ليه عليهم. دابا ربي يخلصو كاع دوك الفلوس الله ياخذ فيه الحق، قمرت عليهم وخدمت عليهم بالليل وبالنهار. صافي بنيتي الدعاء خلاه، الدعاء خلاه. دابا تشوفي عقيدته كي غتخرج، هو يضحك علينا وربي غيضحك عليه. ايوا الحمد لله بعدا ما درنا في الطاجين ما يتحرق. الحمد لله والله العظيم دخلاه، اما راه كالقتله. الحمد لله.